السلام عليكم، شكو شلونكم؟ وياكم يوسف. طبعا اليوم رجعنا بحلقة جديدة ومقطع جديد من لعبة السوبر ماركت. طبعا اليوم الجزء الرابع. طبعا عسى اقول مكان جديد ومحل جديد. طبعا ما اعرف يا شباب، انا اليوم جيت فتوا على اللعبة، شفتوا هاي مكان جديد او محل جديد، واقدر اسميه اسمي. طبعا اكتبوا لي اسم بالتعليق حتى اسمينه. okay، على كل هتلاقي الرفوف انا حطيتهم هوني، كانوا كلهم صفطين هوني، يعني محطوطين هنا. وحتى هاي اعطاني مواد جديدة، ما ادري شنو هاتولي، ما ادري شنو والله. اليوم انا استكشفه وياكم. هاي اعطاني كله جداد. وقبل لا نبدا المقطع سووا like والاشتراك ومشاهدة ممتعة. okay، نجي نفتح المحل. طبعا عندنا 400، خلينا نشتري رف جديد. طبعا ندخل على الرفوف، اشتري رف من هذا كبير احسن حتى كفي يا اخي. عشان هاي قصة يجيب لنا شيء جديد، اشياء هذا اشياء ما نعطي. مثلا اشتري قهوة قوي لو صمون وقتي باثنين. طبعا من عايز تشتري شيء حتى يفضل شيء، حتى تحط شيء الاخ ما يشترون. والله ينعطينا بيض ويا سوالف شنو هاي؟ والله ما اعرف، هاي مدري جديدة يعني. عشان يلا يا شيخ، خلص الصمون، خلص رف الصمون، تنحط هاي. نشوف هاي شنو هاي. okay، تنحط هنا؟ لا، ما تنحط هنا. okay، اشترى. ليش صعبي؟ بس يخلصون هذول بعد ما يخلصون. طبعا okay، glitch مع هذيك مرة ما يصير هنا، glitch مع هذيك الجسم ما يصير هنا، مع هذاك المحل ما يصير هنا. اثاري نحن ما كبرنا المحل لان اشترينا محل. الف والله خوش، يعني ما اشتروا. يلا حياك الله، حياك الله. انت شكلك اشتري اخر قطعة صمون. حياك الله، حياك الله. شيل الكفو. شنو هاي؟ طحين؟ عندنا طحين ترى. يلا امشي نطلع يا عيال. okay، خلينا نجي نحط الاسعار على وب الكعبة يسوي 910. يلا خلينا نجي نحاسبهم. جيب يا $100، $1 بس. جيب أربعة. روح روح، تعال، ما تاخذونا. جيب جيب والله تشراي علامات يا عيال، ما يصير كذا. جيب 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 11، ولا لو صار قاعد سنة مختمين اللعبة من قبل. okay، على كل خلينا نشوف يتشرف. لا طبعا لي حتى ما كان كل شي، لا اعرف ولا شيء. اشي هاي، اشي هاي بيتزا. wow، والله يابا خوش، صرنا نبيع بيتزا يا عيال. يا عيال رفجة هذا الرف طبعا هاي يكفينا مساحة كلش كلش كبيرة. نحطه هنا هنا، خوش. okay، خلينا نحط الاسعار مال البيتزا. الله اكبر، نحطها ب9. والله شوية يعني بالمستقبل راح اغير الاسعار. طبعا 16. okay، جيب جيب اشقى شيء جديد، جيب حطه، حط هذا. ما ادري، إيه هاي هم قهوة، إيه هاي قهوة نفسها. ما هو جاي يجيني اشياء جديدة عجيبة غريبة. مثل عندك هاي، شنو هاي؟ هاي نفسها، هاي جديدة. هاي ما اعرف شنو يا هاي، ما تنحط هنا، هاي تنحط بالبراد يا عيال. okay، عندنا مساحة؟ لا والله، عندنا حليب. okay، على كل نحطها هنا مع يعني بالبراد. جيب هذا، هذا هم جديد يا عيال. شنو؟ انا ما ادري، هذا يمكن مشروب طاقة. بقى واحد. يلا نحطه هنا. يا عيال ما في شي يصير. مثلجات هاي يمكن. ايه والله مثلجات. والله يا عيال عشان تعرفون شنو عندنا، يعني هذا الشيء من هاي كبيرة. والله يا عيال يعني غالية. جيب هذا، هي هذا عن مكان الثلاجة. اكو اشياء يعني كثيرة مكان الثلاجة. جيب تيت ما عندنا تيت. حطيت. لا عمو، لا تشتري، لا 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 لا. هاي يشترون، المشكلة العالم جاي يشترون. اصبر اصبر، خلينا نحط الاسعار 13. انت 6. والله يعني مريح، يعني نحط فلوس اكثر. والله جيب، اطلعي برا لما عجبك سعر. جيب شنو هاي؟ صمون. يلا خوش، حطوا هنا حتى اللي ما اشترى يشتري من هنا. والله يابا يا عيال، يعني كفانا على الرف، كلش مريح. يلا حطوا. هلا هلا بالتباين، هلا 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 بالتباين. هتقولي التباين يا اخي مو في العلاقة. هوني التباين، هوني الوحوش. جيب جيب، يلا اشتروا اشتروا. رب الكعبة عندهم وحوش. انا خلاص لازم يعني لازم نلاقينا حل. يا الله، جيب 20. شنو هاي؟ فجعتونه. جيب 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 جيب. الله الله عليك. رجعت لك 500 دينار زيادة. بلا عمول يعني، بلا مني حياتي. روحي جيب جيب جيب. 16 حسابك. جيب جيب جيب. 18. okay يا خلينا نشوف هنا. هنا الاكل. جيب 1000. ما اريد يكبر المحل. عود اشياء ما اقدر اجيب وانا عندي. okay المهم نريد يعني نريد اللخ 300. والله خوش يا عيال، يمكن راح نجيب اللخ، يعني يصير نبيع اكثر. هاي 10. يا هلا يا هلا. طبعا زي ما ادري شنو كل ساعة جايتنا شيء جديد. اشياء هاي جبنا. يلا حطها هنا من تخلص. خلينا نحط الاسعار. ايه كلش مليح. بيتزا بيتزا، شو ما جاي يشترون ترى. والله هلا خفض سعر البيتزا. 8 جاب لك 9، يعني ما اكو شيء. هلا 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 بالملاجة. هلا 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 هلا. راهي راهي، الله يقويك. هلا هلا، جيب جيب جيب. روح روح، الله يرزقك. روح جيب جيب جيب. لك هلا لك هلا بسيدي التبون. هلا لك هلا لك هلا بيك. طبعا انا اسفة حجيب، بس اصبري. جيبه جيب، ما حجيب. جيب. يا الله، ايش نقدر نشتري هسه؟ اي صارت نوتيلا. وهذا العب العب صارت شيء. طبعا خليني اجمع شوية فلوس، ما عندنا كل شي فلوس. هلا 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 راهي. اسفين تأخير بس راهي. طبعا يا كسة جاي يجيني شي جديد، كسة جاي يجيني شي جديد. بس اعرف هاي الاشياء ايش تعمل. على كل نظافة كلش مهمة. الله على ب6. هوني ما خلصوا شي. ايوه ابو الكعبة هاي مضبوط. ليش لازم اشغل هنا؟ اعتقد بعد اكو شي ولا لا؟ والله خلص. اي والله خلص. okay نعمل الصبح. بس اعرف هاي ليش يطلع عليهم هاي شريط. لا والمشكلة يعجبك كله شريط. okay يا شباب، هلا هلا. بس قد فكر ما اشتريت بس هاي. روح روح. والله شوف وجهك، والله لا يعطيك ان شاء الله. okay هاي ايش بيها؟ هاي شنو هاي؟ لا حرامات، ما عندها مكان، لا هنا ولا هنا ولا هنا. حطها هنا. والله يا شباب محل صار فوضى. يا تعالوا تعالوا. شيخ حجية كفو منك ورب الكعبة كفو. يعني تقدر تحط فوقها، بس يلا حطها هنا. هاي شنو هاي؟ الله اكبر، الله اكبر. انا بالكامل يا شباب، اليوم الحلقة يا اخي مصدوم مصدوم، ما اعرف ليش. اشتروا شيء كل حياتنا كل عشان. طبعا هذا الباب ما يفتح، خلينا store، يعني stop. جيب هاي فاتة ب6000 دينار عراقي. جيب جيب. ها تيجي تشربين؟ انتي تشربين؟ يا هلا يا هلا، جيب جيب، روح. رب الكعبة احب راسك يا لا. شو كنت جاي يجينا شيء جديد، يعني اشياء غريبة عجيبة، ما نعرف شنو معناتها. والله ما ادري ايش اقول لكم يا عيال. شوي شوي، لا لا، تبعنا هاي، حطها هنا. تعال انتي، هلا هلا، انتي يوميا هنا، يوميا. okay، هلا هلا بالطابور، هلا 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 بيكم، هلا والله شرفتم وحييت. okay، تعال جيب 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 جيب. ورب الكعبة لحب راسكي، ورب الكعبة لبوس راسكي. تعال بالك، تعال، ورب الكعبة امسك. تعال يا عمي. هذا شنو؟ شو جاي يطلع لنا اشياء يا اخي؟ هذا هنا، حطوها هنا، هذا هنا هنا. ها، بيبسي، كوكا كولا، بيبسي. okay، يلا، بس اعرف هاي مواد، اشياء جاي يطلع لي. ايه، عندنا رف ما بي كل شي. تعال جيب هاي، حط. طبعا يا شباب، اهم شي النظافة، لا تنسون. okay، هاي حطها ب7، حطها ب7، كلش مالي. اسف اسف على التأخير، اسف. جيب جيب. ما تجيب النبي وياك؟ يا الفكر فكر. خلاص يا ماتي، خلي ماشي تبعي. هلا بالقهوة، هلا بالقهوة، هلا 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 بالقهوة. جيب جيب جيب. شنو هاي؟ 5، روح. طبعا okay يا شباب، طبعا هاي حكية عشان طلعت برا. هاي جيب جيب جيب. راهي 0 دولار. رب الكعبة انتم تعطون يا شنو فائدة هاي؟ كل شيء يطلع لي من طلعتوها. شنو فائدة امها؟ مرة يعطيني صمون. اي والله محتاج شي صمون. هذا كله وانا مكان هاوية صديقاته. هاي ما هنا، هاي هنا. ما حد ما جاي يشتريها، بيستا ما حد ما اشتراها. هلا هاي شنو هاي؟ شو هاي؟ ما حد ما اشتراها، ليش؟ والله سعرها مناسب، والله سعرها مناسب. يا الله، طبعا يلا شباب، يلا يلا يا شيخ، حياك الله، حيا. انتي باين عليكي جاية شراية. تعالي خلي شراء، اشتري بيتزا لك ولولاك تاكلون بيتزا. والله اخاف لا بالليل عافية. ايه كولا، اخاف لا. ايه هي ما انتم بيتزا بس يريدون كولا. يلا روح، حياك الله حياك الله. تعال تعال تعال، هلا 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 التين، هلا شغل التين، هلا هلا هلا. جيب جيب. 40 سنت، ليش؟ عشان ما احط الصورة انا. اصبر، تعال تعال. لا بقيت، لا لا، عملوا راني او 2000. جيب روحي، جيب جيب جيب. هلا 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 بالزبون، هلا بعيني، هلا هلا. جيب هاي دينار، روح. طبعا هوني ايش نشتري يا عيال؟ ايش نشتري؟ نشتري نوتيلا؟ لا والله بكا بنجمع الثلاجة. هلا هلا بالبواق. انت حرامي، انت شلون تدفع انت فلوس؟ انت ما يجيش تدفع فلوس، انت تقدر. اشو هذا الجست يا عيال؟ اشو هذا يا عيال؟ اشو هذا؟ الله الله، هذا تيت يمكن. لا، هاتشابو تيت، هاتشابو تيت يا عيال. اوف اوف اوف. الله اكبر، بالكعبة على تايت، بس ما منه. جيب جيب 14، روح، حياك الله حياك الله. جيب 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 25، هاي 20 وهاي 5، روح حياك الله. جيب هاي 5 ريال، حياكم الله حياكم الله. ايمت ما تجوا شرفتم، المحل محلكم. هلا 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 هلا. استغفرك ربي واتوب اليك. هلا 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 بالبيبسي، هلا هلا بالبيبسي. جيب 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 جيب، هلا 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 هلا. رجع لك 5، والله ما رجع لك 30، يعني انت اعطيتيني 50، هو حسابي 25. والله ما رجع لك زايد، لا والله. روحي روحي، يا الله. okay يا شباب، طبعا هلا هلا، وعشرة من هذا، وين حسابك؟ 40. روح، انت تبون اليوم، روح جيب جيب. ايه، خلص اليوم نعرف. روحي جيبي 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 جيبي، 22,000. يلا نعطيكي 5 وهاي رجعنا لك 2000. جيب جيب جيب، 19 19، 16. اسفين توحمنا. طبعا يا شباب كسر جاي يطلع لي شيء، كسر جاي يطلع لي شيء. هاي اتمنى. okay يا شباب، هسه جاي يوم الاخ. تعالوا، وينكم؟ وينهم الزباين؟ وينهم؟ شنو هذا؟ بيبسي. ايه والله بيبسي. خلصنا يمكن. لا والله ما خلصنا. يلا اشتري بيبسي. شنو هاي؟ جاي رجع. لا يا ولا، يلا حط بيبسي، بيتزا. والله خلص، يعني تقريبا خلصنا رفين تقريبا. يا الله، هاي صار 6 دولار. جيب 6، روح حياك الله حياكم الله. وين انتوا؟ ايش راحت؟ كم وقت؟ تعالوا حياكم الله. هاي من وين فات؟ على القوة اختصار. حياكم الله حياكم الله. بس اعرف هاي شنو، امتليت مالي كله من هاي، بس لو اعرف هاي شنو. يا الله، هاي شنو؟ هاي الشروط جاي تطلع، والله ما ادري يا شباب. هلا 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 هلا، ما شاء الله ما شاء الله، خير وبركة، ما شاء الله، كل شي عندنا، كل شي حلال. جيب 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 جيب. اوه، ايش خلنا؟ 29، هاي 5 وهاي الباقي. روح حياك الله. اصبر، خلينا نشتري هاي الثلاجة الكبيرة. ويني سعرة عندنا؟ لا والله ما عندنا سعرة. يلا هاتي هسه هانا، ها هسه هذول اثنين يجيبون السعرة. شو يقولون شباب؟ هذول اثنين يجيبون السعرة ولا لا؟ شو يقولون؟ والله يابا ما جابون السعرة. لا، هلا هلا، حياكم الله حياكم الله، تعالوا شرفتونا، المحل محلكم، حياكم الله. شقوا هناك؟ على كل ما علينا، حياكم الله. هذا نقدر نفوت له؟ ها، هذا الباب، هذا ورا باب، بس شقوا هوري ورا باب. okay، هلا هلا هلا. حسابك يا طويل العمر 6000 دينار عراقي. روح. والله يا اخي يعجبني هيك يا صورة شخصية اشتريت بالبطاقة. يا الله، قصة يطلع لي من هاي، بس والله يا اخي وفر لي مساحة والله. بعد وانا قهوة مع قهوة. رجع هاي، من رجع اشتري. تعال، هلا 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 هلا. سعرك 14، 14 دينار. هلا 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 حجية، صارت 31,000. روحي. طبعا جيب من هذا، جيب 49. حلو حلو، رب الكعبة حلو. 29. Okay، روح تعال تعال، جيب 15 حسابك. روح، اهلا وسهلا. بس تلاقيه كان شيء. لا لا، ما كان. بس هاي الشروط شنو يا عيال؟ اللي يعرف يكتب بالتعليق، هاي شنو هاي الشروط؟ Okay، تعال هاي سوي 10، جيب ال10، 10,000 دينار عراقي. سوي لك عيني. هلا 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 هلا، نرجع لك. Okay، صار لك 42، 73. استغفر الله واتوب اليك. يا اخي يا اخي، يعجبني عايش. طيب البطاقة، احسه مسؤول هيجي هيجي. بس شوف شوف، بس شوف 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 شوف، مسؤول مسؤول، بس شوف. Okay، اعتقد خلص اليوم. اي والله. هلا هلا، جيب. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ يا شو كل جاي يطلع لنا شي جديد، والله كل شوية جاي يطلع شي جديد. خلصنا هذا. اصبر، خلينا نشوف، ناخذ هنا فرة. يلا، اهم شي نطلع طيران. Okay، انا عملت صمون، عندنا ايس كريم، ما يصير نشتري. حسب الطريق الفلاجي. Okay، ها قهوة كاملة، والله كاملة. هاي شنو هاي؟ بيبسي بيبسي، والله يمكن بيبسي نحتاج. ايه والله. يلا مشكورين. Okay، بعد لا، هاي وفا، جيب الهاي بلكي. من هذا كبير يعني؟ اساس خلي كم رف، شوف شنو هذا كبير. Okay، 9. Okay، روح روح، هلا بيك، هلا. جيب 6، 5، 4، 3، 2. يا هلا. ايوه يا شيخ، هسه اين الحكي؟ شو والله ركبوا ترى بالعكس. ايوه، هسه 200. Okay، جيب الهاي، حطها هنا. Okay، هسه جيب ال okay، جيب الهاي، هاي حطها هنا. هسه يا هاي، بس لو اعرف وين هاي. هاي لا هنا ولا هنا. اوه، يمكن اشتري له شيء. جيب الايس كريم، ايس كريم. هاي شنو هاي؟ يعني شو هاي؟ ما طلعت لا هنا ولا هنا. يمكن هذا الشيء مرات. اي والله، اي والله يا عيال، والله يا ما لنا برات بس فريزر، بس والله شوية مبارك فيه. والله صار راري 100,000. شنو هذا؟ هاي ألف لو شنو هاي؟ هسه هيك شوفوا. Okay، طبعا شباب، اللي حابين نستمر بهاي السلسلة سووا like والاشتراك، تفعيل جرس التنبيهات. Okay، يلا هسه هيجي. Okay، هلا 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 هلا. جيب حسابش 9، روحي بس 10 بس. روح روح، هلا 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 بالكبير، هلا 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 هلا. حساب 50. روح يا طويل العمر، روح. حط هاي. Okay، هذا شنو هذا؟ هذا ايش انا مبينه؟ يعني هذا ليش اشتريناه؟ انا تعرف ليش اشتريناه؟ انا تعرف ليش اشتريناه؟ تنطروا. Okay، حلو. والله حرامات، طلبت لي $1 على موتي، والله حرامات. جيب جيب جيب، هلا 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 هلا، روح. ما قلت يحكي. Okay، نشتري رف الاخ كبير 390. Okay، نشتري رف الاخ كبير، بس هي ما تصفطهم. هسه خلف الكواليس راح اصفطهم. Okay، طبعا كسر جاي شي جديد، وهذا كلش حلو هذا الشي، كان استفاد يعني. هاي كلها راح اصفطها وراح ارتبها ان شاء الله. ليش نقصنا يا عيال؟ ليش نقصنا فلوس؟ ما كانت 300؟ عشان نقصد فلوسنا. المهم ما علينا. اعتقد من نشتري لا والله. okay يا شباب، طبعا اشتري، يلا اشتري، شيل. okay يا الله يا الله اخوان، اشتري. هلا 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 يا عيال، شقوا اعطوني اثنين يكفون ولا اذا يكفون حطوا اشتراك، اذا ما يكفون حطوا like. جيب جيب وروح. okay ايش هاي؟ بس مشتري يعني ايش عملت هاي؟ يعني استغفر الله، تبي كل هالفلوس انت. ايه هلا هلا هلا، تعال تعال يا كبير، تعال تعال يا كبير. ايش قد هاي؟ 9، احطه ب10، احطه ب10، 10 رخيص. 10 ايش قد؟ والله يا عيال يا عيال، اخ الوالو هذا كل شي يصير هوني. ويلي روح حياك الله. تعي انتي مبينة عليكي ايه ملاك، هيك هيك شايلة فلوس بجيبكي. خليني نشوف ايش خذتنا فلوس، ايش خذتنا كتير. نطور المحل تطوير اللغ 1000 نقدر نطور محل تطوير اللغ كلش بسيط. جيب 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 حسابك 31. اوه جيب جيب جيب، خلاص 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 خلاص، اشتريناها اشتريناها. ايوه يا رب الكعبة اشتريناها. جيب جيب روح. لا ما هي تخفيض، لا شكرا. وبس يا جماعة، ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم مقطع سووا like والاشتراك، وان شاء الله عجبكم على مشاهدته. وبس في امان الله.